السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جمعه مباركه، ما كنتمناو ان شاء الله بصحة لوليداتكم وشي رزيق يا ربي، امين. في هذا النهار، بسم الله، هذا النهار غادي نديرو طعام بسبع خضاري. المهم هنايا انا غادي نديرو باللحم، كاين اللي كيديرو بالدجاج ولا باللحم بحال بحال. هنايا غادي ندير في الطنجره اللحم، هذه قزبر والمعدنوس، ربيطه ديال قزبر والمعدنوس. غادي ندير واحد المعلقة ديال السمن، ما عامراش، نص معلقه، انا عندي السمن هنايا شوية مجهد. عندي البصله ديال البصله، هنايا عندي الحمص، غادي ندير العطريه، معلقه كبيرة ديال الخرقوم. هادو معالق عندي صغار، ندير جوج معالق. معلقه ديال البزار، هذه صغيرة حتى هي ندير جوج معالق. هنايا سكنجبير حتى هو جوج معالق صغارين. الطعام كيبغي شوية العطريه. عندي كاس ديال معامرش ديال الزيت البلدية، كاس الا ربع. غادي نديرو الاخر فوق البوطه، نديرو الطنجره فوق البوطه ونرجعو معكم. المهم من بعد ما درت الطنجره فوق البوطه، غادي ندير واحد الكاس ديال الماء هنا. اللي بغات دير في الكوكوط ماشي مشكل، اللي كانت مزروبه باغية دير في الكوكوط ماشي مشكل. هنا درت في الطنجره. هنا السمن ما كنديروش في الطعام، كنديرو مع المرقه باش ما كيتبقاش الريحة مجهده. ملي كيطيب ما كيبقاش باين بزاف، كيعطي غير اللذة. هنا غادي نشارك معكم الطعام الطريقة كي كندير له. هنايا غادي ندير معلقه ديال كاملاش ديال الملحة، كندير انا ديال الملحة. غادي نبسبس الطعام بالزيت. درت 4 كاس ديال الزيت، نبسبس الطعام. بسم الله. المهم هنايا درت انا نص ديال الباكيه ديال الطعام. هذا الطعام انا كيعجبني رقيق، كاين اللي كيبغي الطعام المتوسط، انا درت الطعام الرقيق. من بعد ما بسسناه غادي ندير الماء. الماء خصو يكون طايب. المهم ها هو هنايا الطعام، غادي نخليه واحد شوية حتى يشرب، غادي نخليه واحد شوية يشرب، وغادي نديروه في البرمة، نديروه في الكسكاس وغادي نديروه فوق البوطه. غادي ندير له غير جوج تفويرات حيتاش رقيق دغيا غادي يطيب، حيت خويت الماء سخون ما غاديش يحتاج انه يحتاج الوقت، ما غاديش يحتاج الوقت. اللحم والحمص غادي نزيدو عليه، نزيدو حيزو. نزيدو عليه الخضره. هنايا درت الكرم، غادي نزيد خيزو، كل حاجة نستفها في جهة باش يبقى لي منين نبغي نحيد تصلح لي نحيد. وغادي ندير بطاطا في جهة، غادي نجيب القرعة هذه الحمراء نديرها في جهة وحده، نزيد هاد البطاطا، ندير هاد جوج فلفلات عندنا هنايا. هاد الطريف ديال المطيشه منين يطيب غنحيدو، وغادي نرجع معكم نديرو فوق البوطه يطيب ونرجع معكم. هذا هو عم بعد ما فورناه. بسم الله. نخليوه يبرد شوية، نخوي عليه الماء نخليه يبرد شوية، وعاد غادي نزيد له شوية ديال السكنجبير والماء، شوية ديال الماء، وعاد نصايبوه. هذه هي التفويره ديالنا التالية، فورته جوج مرات. غادي نديرو في الكسكاس ونديرو على البوطه يزيدوه يفور المرة الجوجه، وغادي نوريكم النتيجة النهائية ان شاء الله. المهم هنايا غادي نديرو اللحم ديالنا، نديرو نهزو خضيره، هادي حمراء، كيتا حمراء، فلفله، نديرو شوية ديال الكرم، البطاطا، هادي بطاطا، ندير حبه هنايا حبه هنايا، المهم غادي نكمل، غادي نحط ونوريكم النتيجة النهائية. وهذا هو الطعام ديالنا، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه وتاكلوه بالصحه والراحه.